كفتة الحاتي مش بهارات كتير. كفتة الحاتي ملح وفلفل وجوز الطيب وتفل بصل وبس. تعالى في الفيديو ده هوريك ازاي تسيخ الكفته صح وما تفكش منك، هوريك ازاي تولع الفحم صح، هوريك ازاي تفرم اللحمه علشان ما تفكش منك على النار، وبلاش بهارات كتير لان البهارات بتتسبب ان الكفته تتحرق منك على النار. يلا بينا. وبسم الله نبدا نجهز الكفته. اول حاجه هبدا افرم اللحمه بتاعتي. اللحمه ممكن 80% لحمه و20% دهن. ممكن استخدم ليا ضاني، اي لحمه عندك موجوده، لحمه حمراء مع حته دوش مع حته ليا هتبقى كفته 100 100. بعد كده بدات ان انا اجهز 3 بصلات من الابيض ده، بشرتهم وصفيتهم من الميه بتاعهم خالص، وابدا اضيف البصل على اللحمه بعد ما اتفرمت، وابدا اضيف عليه فلفل اسود وملح وجوز الطيب، ودي اختياري. اللحمه طالما بلدي مش محتاجه بهارات كتير. البهارات سبب اساسي ان اللحمه تتحرق وتبقى لونها غامق بعد ما تستوي. الكفته يا جماعه مش محتاجه مكونات اكتر من كده. بعد كده بقى هبدا اقلب الحاجه دي مع بعض كويس كده، وهدخل الكفته التلاجة ترتاح نص ساعه. بعد النص ساعه طلعت الكفته، هفرمها كمان وش كده، يبقى انا فرمت الكفته وشين علشان اضمن ان الكفته ما تفكش مني على السيخ وهي بتستوي. بعد كده بقى هبدا اجهز شويه سلطه حاتي كده، خيار وطماطم وبصل وكزبره خضراء وشويه ملح وشويه كمون وسنه شطه، والسلطه بتاعت الحاتي مش محتاجه اكتر من كده. هاجي بقى اجهز الفحم بتاعي. اول حاجه هرش على الفحم شويه زيت اكل واسيبه يشرب الزيت لمده 5 دقايق. بعد كده هبدا اولع الفحم واحده واحده كده، وهبدا اكون بقيه الفحم اللي ما ولعش على الفحم اللي ولع، وهبدا اهوي عليه لغايه ما الفحم كله يحمر ويبدا يكون جاهز للتسويه. طلعت بقى الكفته من التلاجة وهبدا ان انا اجهزها للشويه. بجيب الكفته كده بايديا وببدا اكورها، وهبدا اشكها كده بالسيخ من النص، وهبدا ابل ايدي بميه علشان الكفته ما تلزقش في ايديا وانا بفردها على السيخ. بالشكل ده كده عمر الكفته ما تقع منك علشان هي اتفرمت من الاول صح، بدون بقى استخدام دقيق او بقسماط او بيكنج باودر عشان تبقى منفوخه. مفيش الكلام ده خالص. وده شكل السيخ اهو بعد ما اتعمل. اول سيخ عملت السيخ دي، واروح بقى على الفحم ابدا اسوي. اهم شيء الخطوه الجايه دي مهمه قوي. هبدا ارص السياخ بتاعتي، وبعد ما برصها ببدا اقلب كل 10 ثواني كده، بقلب السيخ على الوش التاني علشان اللحمه ما تقعش على الفحم. انا ما اقدرش اوصف لكم ريحه وجمال الكفته. مش هتقدر تغمض عينيك مع استاذ ابراهيم ابو الخير. ابدا بقى كده افك صابع كده، حطيت شويه فلفل حار، شويه طماطم يتشووا، طلعت الكفته بالشكل الجميل ده. جهزت بقى الكفته ومعاها شويه سلطه وشويه الطحينه الجمال والعيش البلدي، وبالهنا والشفا. لو عجبك الفيديو ما تنسانيش بلايك